شيرين، hi. Hello. Hi بيتر. Okay guys، جاهزين؟ ها رح تتفاجئوا. تعي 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 تعي، اطلعي يلا. Okay جاهزين؟ شايف في زرافة جاية، ايه ده؟ اها، مارلين مونرو. مارلين مونرو، والله شفتك. حلو؟ مرة بتطلع لنا ب look جديد وهيك. شو رايكم؟ انت مصرية؟ ولا باربي؟ مش عارفة. مارلين مونرو. شو اسمها حبيبي؟ شو اسمها؟ مارلين مونرو. شو؟ مارلين مونرو. مارلين مونرو. مورنو. شو رايك؟ شوفي ال details، شوفي الشعر، شوفي ال make up. عم ترقصي مع مارلين. ورجعتني للألف. صاحبي زوجت مارلين. مين بدكم اتجوز المرة الجاية؟ بدكم بارتيتكم؟ عاملين ال look المرة الجاي كليوباترا. كليوباترا is nice, yes. كليوباترا. قيموه من 10 please. يلا طيب، ابدعت؟ قديش يعني؟ لا لا، ما عم صور، ما عم صور. تصور. Okay، قديش من 10؟ أقيم هذا ال look صراحة رجعتيني لل 1900. رجعتيها. Okay، مواليد 1930. أنا لأنه بتعرفوا عشت بكل الزمن وبكل وقت. دي كانت ابيض واسود الافلام، ما حدش فينا، عشان بس حاسس نظراتك. Yeah. ايه يعني محدش فينا. قيميه من 10 قديش؟ صراحة يعني لا يقيم. الله أكبر، شو قصدك، سيء ولا شو قصدك، بالمنيح ولا لا؟ لا يقيم. لا يقيم، انه wow wow مارلين. انا دي 9.9 عشان ال shoes. مارلين شو؟ عشان ليه ال shoes؟ مش لابسين shoes؟ لا شلحناه لانه يعني بيتعب. اشتري shoes. حبيبي بيتر، بيتر اعطاكي 9.9 عشان ال shoes. اسمع، انا كنت لابسه heels. انا بس ما انه شو انا عامله بقيم. matching. انا شغلتي شوفوا بقيم. عامله هون على فكرة هاي Yeah. كانت matching مع ال shoes. Yes, exactly. ففي لسه، في لسه. نريم. So guys، في عنا نارين. شيرو. شهد. No way، اكيد صابغه شعرها. لا خليكي خليكي. اكيد صابغه شعرها. لا تطلع، امانه لا okay. تطلع. Okay. شهد. تتذكر لما عملتوا الفيديو هداك زعلت من شهد؟ Yes. قلت لها ليش ما استنيتوني؟ هلا جينا خصوصي لعندك bro. صاي شهود، يلا Hi. افتحي. Oh my God، لك عم تمزحي؟ شو بتعملي هيك؟ ردة فعلها احلى، احلى ردة فعل. ايش في؟ ايش في؟ لانه زعلانة من هداك الفيديو انه ما كانت معنا موجوده. شافتك، عرفت شلون؟ لك wow، ببدا المسها حس جوي لعبه. وين اشياء. لك شو عم تعملي انتي؟ جوا واجواء. مارلين مونرو، مارلين عويدات. شهد مونرو، nice bro، حلو. هذا دول رهيبات. شو رايك بال details يعني؟ مين عامل لك؟ رنا. I know, I know، حسيتها بيضتك. بس bro طلعي طلعي. خلص بعدين. انا ما علقت انا. Wow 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 wow. لك انت ال wow bro. تعي خليك photoshoot جوا عند القلب، تعي. Okay guys، هلا رح تجي ام السوس، رح تفتح الباب هلا وتشوف شهد راسا. نحن بالاستوديو عم نصور. What the hell? What? مارلين مونرو؟ مارلين مونرو. مونرو؟ مارلين مونرو جاي زيارة لعندك. Oh my God، شو لك خليق؟ شو ام السوس؟ Wow, I love it. Thank you. اعطونا رايكم بهذا ال look، اهم شيء، واكتبوا لنا بالتعليقات. اكتبوا لنا تحت بالكومنتات. لا هيك ضربنا. Okay طلع سوا، انت بتقولي وحده بقول وحده. Okay يلا. انت كتير قولي لون. انا بيهمني يعطوني رايهم بالكومنتات. 10 من 10. اقل من 10 من 10 ما في. لا. واكتبوا لنا تحت كمان بالكومنتات guys، شو الشخصية، شو الشخصية الجاية اللي بدكم اياها، ماشي؟ وحاولوا تحذروا. لا تنسوا تعملوا like. نحن بنعرفها ولا لا؟ الشخصية الجاية. بعرفها انا. Okay، عن جد شو هي؟ Alright.